تلخيص كتاب العيش الرغيد: العناصر الخمسة الأساسية، توم رات ودي جيم هارتر. الرغد ليس أن تكون سعيدا فقط، أو أن تكون ثريا، أو أن تكون ناجحا، أو يقتصر الأمر على العافية البدنية، بل هو مجموعة من العوامل قد يقودنا التركيز على بعضها بمعزل عن العوامل الأخرى إلى الإحباط أو الفشل. لاحظ كيف إذا ركزت على مساحة واحدة منها يكون ذلك ضارا برغدك، مثل الذي يركز كما فرطا من وقته وطاقته لوظيفته على حساب علاقاته الشخصية. أجرى علماء جالوب منذ أواسط القرن العشرين بالاشتراك مع اقتصاديين وأخصائيين نفسيين وغيرهم في استكشاف العناصر الخمسة المشتركة التي تميز الدول والثقافات، وتم إجراء دراسة عالمية واسعة على ما يربو على 150 دولة، وتم طرح مئات الأسئلة التي تتعلق بالرغد على ما يزيد على 98% من سكان العالم عن الصحة والثروة والعلاقات والوظائف والمجتمعات. وتم التوصل إلى نتائج لكيفية قضاء الناس لأوقاتهم وتقييمهم لحياتهم، وذلك بواسطة مقياس شامل لقياس رغد الأفراد تم تصميمه من قبل علماء جالوب يسمى ب مستكشف الرغد Well-Being Finder، يحوي مئات الأسئلة. وتم التوصل بعد اكتمال البحث إلى 5 عوامل إحصائية واضحة تعتبر العناصر العالمية للرغد التي تفرق بين الحياة المزدهرة والحياة التي يقضيها الإنسان في معاناة، وهي العناصر الخمسة الأساسية للرغد لدى معظم الناس، والتي يتفاعل مع بعضها البعض، وهي: أولا، الرغد الوظيفي، كيفية شغلك لوقتك وحبك لما تعمل. ثانيا، الرغد الاجتماعي، امتلاك علاقات قوية وحب في حياتك. ثالثا، الرغد المالي، الإدارة الفعالة لحياتك الاقتصادية. رابعا، الرغد البدني، عبارة عن امتلاك صحة جيدة وطاقة تكفي لإنجاز ما تقوم به بشكل يومي. خامسا، الرغد المجتمعي، الإحساس بالتفاعل مع المنطقة التي تعيش بها. الرغد الوظيفي، وهي الأكثر جوهرية بين العناصر الخمسة، فعندما تفعل شيئا تستمتع به بانتظام وليس بالضرورة أن تتقاضى عليه أجرا، شيئا يحوز اهتمامك ويثير شغفك، فإن رغدك الوظيفي يكون مرتفعا. أما إذا كنت متدنيا فهذا يسبب تدهور مساحات الرغد الأخرى. أنت لست بحاجة إلى تقاضي أجر لتستمتع بالرغد الوظيفي، فأنت تحتاج إلى شيء تستمتع به بالفعل، وتكون لديك فرصة لعمله يوميا، مثل افتتاح عمل خاص بك أو تربية أولادك. أهم ما في الأمر أن تكون مندمجا في عمل أو مهنة من اختيارك. إن أيام العمل السيئة تتسبب في التأثير سلبا على الصحة وبإفراز هرمونات التوتر مثل الكورتيزول الذي يكبح الجهاز المناعي. إن الأشخاص الذين يتمتعون برغد وظيفي يقضون وقتا أطول في العمل والاستمتاع بالحياة، ويحبون ما يفعلون يوميا ويحصلون على علاقات اجتماعية أفضل. الرغد الاجتماعي، إن وجود الاتصالات الاجتماعية المباشرة والمستمرة مع أشخاص لديهم رغد مرتفع تزيد من فرصة بأن نكون سعداء، فوجود أصدقاء سعداء لنا يزيد من احتمالية سعادتنا. إن العلاقات الاجتماعية من الصداقات المقربة تعمل كواق خلال الأوقات الصعبة وتحسن من وظائف الجسم مثل القلب. إن الحصول على أوقات اجتماعية جيدة يزيد من رغدنا الاجتماعي، ويخفف من الضغوط علينا، ويزيد من صحتنا الجسمية والنفسية. كما أن الترابط الاجتماعي يؤدي إلى مكاسب كبيرة في الإنتاج، فكل صديق سعيد يزيد من احتمالية سعادتنا. لهذا على من يريد الرغد الاجتماعي أن يخصص وقتا للتواصل مع الأصدقاء، ووقتا للتجمعات والرحلات والعلاقات وكل ما يقويها بينه وبين الآخرين بشكل عام. الرغد المالي، المال لا يشتري السعادة، لكن من الصعب أن تكون سعيدا ما لم تلبي احتياجاتك الأساسية. بيانات جالوب للرغد من خلال إجراء دراسة شاملة في 132 دولة تبين أن هناك علاقة بين الرغد ونصيب الفرد الإجمالي من الناتج المحلي،
بحيث إن الدول الأكثر ثراء لديهم مواطنون ذو مستوى أعلى من الرغد. فبرغم أن المال لا يضمن السعادة، إلا أن وجودك في أحد البلدان الثرية يزيد من احتمالية عيشك لحياة جيدة. إن استخدام المال لشراء التجارب تجعلنا نعيش الذكريات التي تزيد من رغدنا، مثل قضاء وقت في المرح ومشاهدة أفلام أو الذهاب في رحلات. أما المشتريات المادية فإن رضانا الناشئ عنها يتناقص مع الوقت. إن الأشخاص من ذوي الرغد المالي المزدهر يحسنون إدارة مواردهم المالية، كما أنهم راضون عن مستوى معيشتهم ويشترون التجارب التي تزودهم بالذكريات الخالدة، كما أنهم يجودون بالعطاء على الآخرين. الرغد البدني: علينا أن نتخذ قرارات إيجابية بشأن ما نأكله وما نشربه، مصحوبا بقدر كاف وجيد من النوم مع إجراء التمارين حتى تعمل أجسادنا بشكل أكثر كفاءة. وعلينا أن نفكر في العواقب الضارة طويلة الأجل عندما نتخذ قرارات سلبية في تناول الطعام الذي يسبب السمنة والتدخين. إن من يمارسون الرياضة بشكل منتظم أكثر سعادة ويعانون من الضغوط بشكل أقل. اكتشف الباحثون أن القدر الصغير من النوم من 5 إلى 6 ساعات، أو الطويل أكثر من اللازم من 9 إلى 10 ساعات، يسبب المشاكل. النوم الأقل من 7 ساعات يوميا يضر بالجهاز المناعي. إن أساسيات الرغد البدني هي ممارسة الرياضة بانتظام واختيار أنظمة غذائية صحية حتى تبقى طاقتنا مرتفعة خلال اليوم، ويزيد ذلك من حدة تفكيرنا. كذلك الحصول على قسط كاف من النوم. الرغد المجتمعي: إن الشعور بالأمان والثقة بأنك لن تتعرض للأذى هي حاجة أساسية. لهذا فالعيش في منطقة آمنة وصحية مع الاندماج النشط في مجموعات أو منظمات مجتمعية من عناصر الرغد المجتمعي. وبإمكاننا عن طريق العمل الخيري أن نكون تفاعلا اجتماعيا أعمق، مما يؤثر إيجابيا على صحتنا النفسية والجسمية. وحتى تحسن من الرغد المجتمعي، عليك الإسهام في مجتمعك وإخبار الناس بما يثير اهتمامك، حتى تتمكن من الوصول إلى المجموعات والقضايا التي تهمك. كذلك عليك أن تختار الاندماج في مجموعة مجتمعية. بعض النتائج التي توصل إليها علماء غالوب في استكشاف متطلبات الحياة الجيدة مستكشف الرغد عبر مقابلات مع ما يربو على 1000 مواطن من كل دولة من 150 دولة في العالم. 20 دقيقة من التمارين تحسن المزاج خلال 12 ساعة مقبلة. احتمالية الإصابة بالأزمات القلبية تزداد في أول أيام الأسبوع أكثر من أي يوم آخر إذا كان يوم العمل سيئا. تقود مستويات التوتر المرتفعة على مدار أسبوع العمل إلى الكثير من المشاكل البدنية. الأشخاص غير المندمجين بصورة فعالة في أعمالهم أكثر عرضة بضعفين تقريبا للإصابة بالاكتئاب. عندما يصل الناس إلى الخمسينات من أعمارهم، يرغب ما يقرب من ثلثيهم في الاستمرار في العمل. فرص تحقيق السعادة تزيد إذا كان الشخص لديه اتصال سعيد مباشر ضمن شبكته الاجتماعية. أدى ضغط الأقران إلى خفض معدلات التدخين إلى النصف في العقود القليلة الماضية. إذا كان شريك حياتك سمينا، تزداد احتمالات إصابتك بالسمنة إلى 27%. الأشخاص الذين يملكون روابط اجتماعية قليلة لديهم ضعف مخاطر الموت بأمراض القلب بنسبة أكثر بضعفين من غيرهم. الرغد الاجتماعي له أثر كبير في سرعة التعافي. الزيادات البسيطة في الترابط الاجتماعي تؤدي إلى مكاسب كبيرة في الإنتاج. الضغوط الزوجية تؤدي إلى زيادة تدهور حالتنا الصحية مع تقدم العمر. يزيد كل صديق سعيد من احتمالية سعادتك بنسبة 9%، وغير السعيد يقلل من احتمالية سعادتك بنسبة 7%. الدخل الأعلى يحسن من فرص وجود رغد أعلى. ما ينفقه المرء على نفسه لا يعزز من رغده، بينما إنفاقه على الآخرين يعزز من ذلك. الحزن يقودنا إلى إنفاق المزيد من المال أكثر بكثير مما سنفعل في وقت آخر. وجبة واحدة مليئة بالدهون المشبعة تقلل من قدرة الشرايين على حمل الدماء بكمية كافية إلى الجسم.
أحماض أوميغا 3 تحمي من أمراض السرطان وألزهايمر ومرض القلب على نطاق واسع. النظام الغذائي المكون من دهون وكربوهيدرات منخفضة مع حد أدنى من استهلاك اللحوم هو أفضل طريق لصحة طويلة الأجل. في دراسة أجريت على 5000 طالب كندي، وجد أن الطلبة الذين يستهلكون مقدارا أكبر من الفاكهة والخضروات مع سعرات أقل من الدهون كانوا أقل احتمالا بنسبة 41% من الرسوب في تقييم التحصيل الدراسي من غيرهم. عند تناول وجبة بها نسبة عالية من السكريات والكربوهيدرات، فإن ذلك يسبب تدمير خلايا التحكم في الشهية، وهذا يرسل رسالة للدماغ بأن يستهلك المزيد حتى لو كنا لا نحتاج إلى الطعام في ذلك الوقت. أداء التمارين الرياضية بشكل منتظم تحسن الكوليسترول الجيد، وتحفظ من ضغط الدم، وتمنع الإصابة بمرض السكري، وتحافظ على الوزن المنخفض، وتمنع الإصابة ببعض أنواع السرطان، وتقوي المناعة، وتساعد على النوم، وتحسن القلق والاكتئاب وغير ذلك، وتحسن الثقة كذلك. الأشخاص الذين ينامون لفترات قصيرة أكثر عرضة لزيادة الوزن بنسبة 35%، والذين ينامون لفترات أطول من المعتاد معرضون لهذه الزيادة بنسبة 25%. نقصان النوم يسبب زيادة خطر الإصابة بالسكري من النوع الثاني، ويعرضنا للوفاة بشكل عام. في دراسة أجرتها جامعة هارفارد عام 2007، وجد أن 6% من المفلسين في الولايات المتحدة الأمريكية كانت لديهم أسباب طبية. المراهقون المندمجون في العمل التطوعي وجد أن لديهم تطلعات مستقبلية أعلى مع تقدير أعلى للذات، إضافة إلى تحفيز أعلى تجاه العمل المدرسي. وجد أن أقل الناس اجتماعية لديهم فقدان أسرع للذاكرة مع تقدم أعمارهم.